قولي لي ام وليد. نعم. وليد شحال في عمره؟ وليد في عمره 12 سنه، خسارة شتي صغير. صغير. Dommage, dommage, dommage. عنده خاوته وليد ولا لا؟ لا؟ عنده خو صغير ياسين 10 سنين. وما عندوش اختو؟ ما عنديش الكبارة شفتيا. غير صغير. اما لا ام وليد انت صغيرة في l'âge. انا شويه. الله يبارك. ما تقدريش تقولي لي شحال عمرك؟ بصح دورتي لي انت اسئلة normalement انا اللي نسقسيك. انا اليوم جيت متشوقة نعرف ام وليد، قلت نشوفها كاع. انا راني متشوقة سنوات وانا نشوفك وفي الاخر ما شفتكش. يلا راني وري لي le cadeau تاعك. Bon، جبت لك زوج كتابات. الكتاب الاول تاع الطبخ اكيد. ال domaine تاعنا. ال domaine تاعك. والكتاب الثاني تاع la déco، l'architecture وكاع، parce que سمعت ام وليد تخلص 64 مليار من اليوتيوب، قلت خلي تعاود دارها نعطي لها الافكار. صافي même انت وصلت المعلومه، قولي الجزائر كامل سمعوا. ما كاش لي ما سمعش، بصح انا حسب ما parce que انا ندير les vidéos في اليوتيوب. صافي عندك معلومه. عندي معلومه، شغل تبان ماشي تبان لي هذه impossible. دوكا انت تجاوبيني. مبالغ، مبلغ مبالغ فيه بزاف. ان شاء الله، علاش لا لا، ان شاء الله. ان شاء الله كي زيتيه الشبابه عندك un goût pourtant، يعني ما تحبيش الحلو، كان جيتي تحبي الحلو ما نعرف كيفاه. ما نعرفش نزين. نعم جاك الشباب، جاك هايل parce que les couleurs شابين.